أرسل المغرب قافلة جديدة تضم 12 شاحنة ونحو 34 رجل إنقاذ إلى منطقة فالنسيا الإسبانية للمساهمة في دعم جهود الإغاثة عقب فيضانات خلفت خسائر بشرية ومادية واسعة. هذه الخطوة تعتبر الثانية، حيث وصل إلى إسبانيا قبل 4 أيام فريق إنقاذ مغربي يتكون من 70 رجل إنقاذ ونحو 24 شاحنة. نذكر أن عدد الضحايا من الجنسية المغربية في فيضانات إسبانيا ارتفع إلى 7 وفيات ونحو 8 مفقودين بحسب وسائل الإعلام محلية. إذن كل هذه التجهيزات والعناصر البشرية المتخصصة وصلت عبر جسر بحري فتحته السلطات المغربية في اتجاه إسبانيا لإيصال كل هذا الدعم البشري واللوجستي. أود أن أعبر عن امتنان الحكومة والشعب الإسبانيين لصاحب الجلالة الملك محمد السادس والمملكة المغربية على هذه المساهمة القيمة في عمليات الإغاثة والجهود المبذولة لإدارة هذه الأزمة، فبمجرد طلب المساعدة كانت استجابة المغرب فورية. تشيد الجمعية الإسبانية خوبي سوليداس بالتضامن الفعال للمغرب الذي عبأ جهازا لوجستيا مهما لدعم جهود الإغاثة في المناطق المتضررة من الفيضانات الأخيرة التي شهدتها منطقة فالنسيا. صاحب الجلالة الملك محمد السادس كان قد أعطى تعليماته السامية لوزير الداخلية على إثر الفيضانات التي اجتاحت عدة مناطق بإسبانيا